وجريو يا المتتبعين تسمعوا داك الشيء مطرق بالسلام عليكم عند المفرقعين. المخططات الجهنمية اللي كيدرسها بوكريشة والزوجة ديالو اللي باغيين ياخدوا فليسات بنته اللي كانت كتجمعهم وتساب وتعاير عليهم، واللي كيقولوا لها جيبي قشك وما تباتيش هنا، جيبي قشك واجي تسكني معانا واجي تكوني معانا معززة مكرمة، وراو هادوك الفلوس نحلوا بهم مشروع بسميتي وسميتك، حقا ما حقا ارا باش نحلوا مشروع باش نديروا لاباس. وراهم كيزنزنونها في المخ ديالها يا خوتي خواتاتي. شوية قالوا تشري الدار، شوية قالوا لا جيبي الفلوس باش ناكلوهم مجموعين ونديروا مشاريع. اما واحد السريعة كتقول لهم انا وادي ما يتقطعش. سيميو كتغزي في سعاد، خرجت تتغزي في سعاد وكتقول لها ديري la glace على قلبك، اللي مقالك بوكريشه انا غنكملو لك. بوكريشه راه كيجيب سيمانه ما تيخرجش الباب ديالو، بوكريشه راه كيدير لي ويفعل لي بوكريشه، حيت مشواقه بنتي، انت مشواقه، c'est normal غادي تحلي فمك حتى لودنك. قال لك المشتاق الى فاق حالو صعيب اللي ردو للطريق، هي اللي كالسريعه، انت كنتي مشتاقة الرجال، راه c'est normal هذا تشدي ماشي غير باليدين والرجلين، هذا تبيعي حياتك عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحياتي للمتتبعين المتتبعات ديال الفاتحة في عائلة الخير فيما كانوا. خوتي دخلوا عطيونا اللايكات، عطيونا ال partage الفيديو فضلا وليس امرا. غيبت عليكم اخوتي خواتاتي يومين ما حطيت لكم فيها والو، كان عندي وراق وكان عندي شغل كنت كنديرو، ما وصلتش يا اغلى متتبعين. وبزاف د المتتبعين اللي كيتواصلوا معايا par téléphone كيقولوا لي الاخت فاتحة توحشناك، فين غبرتي، ما بقيتيش تجيبي لنا الجديد ديال هاد سلعه المكركشين. قلت لهم انا معاكم، عطيوني اللايكات يا المتتبعين وعطيوني ال partage فضلا وليس امرا. سمعوني مزيان واش غادي يوقع. خوتي خواتاتي، بدا بوكريشه كيحك سعاد باش تخرج على السيطرة ديالها، بدا كيحكها باش تخرج على السيطرة ديالها باياش يا المتتبعين، ولا كيحك الوليدات لوسخ بوكريشه، ولا كيحك الوليدات لوسخ. قال لهم جاو عندي مقيحين موسخين، قال له مال عندك التونيه في الراس كلاتو ربي. هاد المرة كتعطيها غير الجريولاني والتقرقيب وكتعطيها غير السهر الليالي، وسمحت لي في الولد كلاتو التونيه في راسو وما كانتش كتقابل الولد كما خصو يتقابل يا المتتبعين. غادي يحملها المسؤولية ديال التربية ديال الاطفال اللي سمحتي فيهم وهملتي التربية ديالهم. هو المفرقع باقي يا خوتي وخواتاتي باقي كيتلدد لسعاد باش يخدم بها، لان هاد الشيء اللي خرج من الحبس والحكاية اللي بكى والمقبره ودي ورد، هاد الشيء غادي يمشي عليه الموديل، غادي يجي موديل اخر جديد. وجدوا الورقة وستيلو وماركيو وعرفوا فاتحة في عائلة الخير ملي كتهضر شي كلمة الا وعندها المصداقية. دابا راهم كيوجدوا لسعاد فين غادي يغرقوها، وراهم كيوجدوا لبنتو فين غادي ياكل فليسات بنتو بالحرف الواحد. عقلوا على الكلمة اللي كنقولها لكم، الا ما كنتيش intelligente يا بنت المفرقع فلوسك مشات وهزك الماء وصفق عليك السردين من هنا حتى الغدا في الصباح، لان مخططات جهنميه. واش كاين شي مرات الاب عباد الله غادي تهز وحده مجوجه ومطلقة وعندها ولد يبات الليل كامل يراري وهي خصها تبات تعنق الراجل؟ واش كاينه شي مرات الاب غادي تقبلك انت بك بقشك اللي شحال من سنين وانت كتوجدينا داك السدادر وتفرشي على الدوق ديالك وتنعسي فوقتاش ما بغيتي وتعري فوقتاش ما بغيتي، غادي تبغيك تشوفك كتشطحي الراي مع الاب ديالك عاد خرج من الحبس؟ واش انا اتقي الله في الناس، كنت باقي لكش قاد الراي، انت تصلي الصلاة ديالك وعبد ربي، وانت هو اللي خصك تعطينا واحد النظرة للمجتمع نقية، وانت باقي لكش قد الاغاني نتاع الراي. حشومه تال التعاويده، قسما بالله الا حشومه، عيب كاع باش تغني مع بنتك الراي ودير معاها ستوريات وتبدا تلوحو، حشومه عيب. انت راه تفرط الشيب، راه باغي انت غير الفلوس، تو انت باغي الفلوس، باغي الفلاليس، باغي تخدم. راه déjà قال لهم ايه درتو هاد الفيديو، جيبوا الفيديو الزوج خاصو يتلونصا، حد باقي هادشي كله جديد، خليني نربح، خاصني نخلف داكشي اللي ضيعته في الحبس هادي سنين وعامين، خاصني نخلفو هاد الشهر يدخل لي ال compte ديالي. دابا خوتي خواتاتي راهم كيديروا المستحيلات، المستحيل المستحيلات باش ياخذوا الفلوس نتاع بنتو، غاديش نسميها بسميتها، نتاع بنتو. ولا كنت يا بنتي هنايا حماره راه هزك الماء وصفق عليك الحوت، باك هذاك ديري اللي بغيتي، ولكن هما راهم كيلعبوا اللعب هو والسريعه. فراسك انت السريعة غادي تهزك، وفراسك انت السريعة غادي تستقبلك، وفراسك انت السريعة غادي تحمق عليك. Non، راك غالطه في الغلط. السريعة غتهزك شي ايامات وشي ايامات، غتوريك النياب ديالها، غادي تخرجهم من الدار. خرجوا البزاز لعينيها بالسعه والطلاب والتقلب والتشقليب باش دارتها، والطوموبيل اللي شراتها مسكينه كلها مخرخره، راه عند المعلم باقية ما خرجتش، اللي ضيعت فيها الفلاليس والملاليس، parce que فلوس الحرام كيمشيو في الحرام. عندكم تكونوا غالطين. شتي اخوتي المتتبعين، اللي كيجند يجني شي حاجة ديال الحرام كيمشيو في الحرام، واللي كيجني شي حاجة ديال الحلال والو غتمشي الرزق ديالك، ربي سبحانه وتعالى تيسخر لك في هذاك الرزق وتيكتبوا لك سيدي ربي حلالا وطيبا، وكيسخر لك ربي فيه في الاولاد، وكيسخر لك ربي فيه في الحياه، ربي كينزل لك البركة من عند سيدي ربي. ربي سبحانه وتعالى هذا الشيء دايرو، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ما يغويكمش فلوس الحرام. ولكن انت باش تطلعي كديري داك ال live وكتطنزي على المتتبعين، تبيني لنا كرشك تما وتبيني صدرك وتبداي تطلعي في ال sous-vêtements وتبيني لنا العورة ديالك، جمعي زبلك، راه صافي هذا الشيء خناز. شكون باقي يشوف اللحم؟ راه اللحم ولا حامض في هاد السخانه. الا ما رشيتيش ال déodorant وما دوشتيش يوميا راك تلقي ريحه الشياط الشياط تلقي، surtout البنادم اللي ما ينقيش راسو. والله نهضر معكم نيشان اخوتي خواتاتي، هاد الناس هادو تلقوا ريحه الشياط خنزوها، طلقوا الريحة ما فيه الكفايه، وراهم كيديروا بلانات باش يخرجوا بهم، وراهم كيديروا les histoires وكيديروا افلام هنديه اللي ما تجيش انت على بالك اختي واخويا وامي وابا، لان كيديروا شي افلام باش يخرجوا لنا بهم عاوتاني، باش خاصهم يجنيو الفلوس والفلاليس، خاصهم يطلعوا دائما هما ال tendance، دائما خاصكم شي tendance يحسن لكم نيت بعدا ياك. داك البكا ديال التماسيح بتمشي للمقبره. شوفي، المقبرة ماشي تعطوها لنا ربي التصوار ولا الفيديوهات، بعدا خلوا الموتى في راحه. انا بعدا كنعاير هذاك الانسان اللي كيمشي يدخل المقبرة وكيبقى يصور الموتى ويصور المقبرة والفلوس والفلاليس، خاصهم يطلعوا دائما هما ال tendance، دائما خاصكم شي tendance يحسن لكم نيت بعدا ياك. داك البكا ديال التماسيح بتمشي للمقبره. شوفي، المقبرة ماشي تعطوها لنا ربي التصوار ولا الفيديوهات، بعدا خلوا الموتى في راحه. انا بعدا كنعاير هذاك الانسان اللي كيمشي يدخل المقبرة وكيبقى يصور الموتى ويصور المقبره. Sinon لا، خلوا الموتى في التقر، ما ديروش بهم فيديوهات وتجبدوا منهم ملايين طائله. خلوا الموتى ديالنا، فين غنوصلوا حنا كاملين، هما السابقين حنا اللاحقين، خليهم في التقار. ولكن نتوما ما قديتوش تخليو هذا الشيء، لان في قلبكم حاقده، في قلبكم شي حاجه، الله يستر. خصكم تربحوا، خصك تطلع دير راسك كتبكي وهي تتبعني شي معنات وغتقعد معايا باش تشبعني ونشبعك. شاد الزبل وشاد الهضرة كتهضري وشاد المشتاقه، يا المشواقه اللي ما عمرك شتي الرجال، يا المشواقه، يا المشواقه. كي ديري تنعسي تحت هذاك يبقى خر ما خر وكرشو راقبه قدامه، تنعس تنعسي حدا ما جاياش، بحال المراة الحاملة اللي هذاك فات المراة الحاملة عاد تقولي حامل بربعه ولا خمسه. اش من الحياة كتهضري عليها انتيا؟ زعما كتغزي في سعاد، كتوجدي لسعاد، انا غادي نغزي فيك، ولادك غادي نجرهم عندي وبناتك غادي نجرهم عندي، وكدير داك الاغاني ديال الاب كيمهتم بولادو والام هامله ولادها. شتي كدير غير الحشيان والمعاني لسعاد. وفيقي سعاد، هزاك الماء يا بنتي، والله لو وكلت لك شي مخ بخه بقيتي كتمشي يا اختي وتقولي واخا. خوتي وخواتاتي، الفيديو غادي نحبسو هنا، باقي ما يتقال غدا، ما غاديش نحرق المراحل، غدا كاين ما يتقال على هاد بوكريشه. انتم في رعاية الله وحفظه.